انا دابا في العرايش امام هذا الفندق اللي عطاه مولاه كامل. الناس متضررين من فيضانات القصر، جاو الناس وسكنهم. القصة ديال هذا الاوتيل هذا يلاه صلحوا مولاه باش غادي يفتتحوا، وقال بانه اول ناس غيستافدوا منه غيكونوا هما المتضررين باش الله يبارك فيه. خليونا نهضروا مع هذا السيد ومع الاخ ديالو اللي حتى هو جا مع الجمعية من هولندا باش يدعموا هاد الناس اللي هنا. هذا السي يونس هو الفندق اللي الحمد لله يعني شراكة مع الاخ هشام، الاخ ديالي. تبارك الله عليك السي هشام، هذا راه واحد العمل جليل انت والسي علي الاخ ديالك كديروه. انت عطيتي هذا الاوتيل والاخ ديالك عاود مشى كيجيب مساعدات لهاد الناس. زعما راكم درتوا واحد العمل عظيم جدا عند الله وعند المغاربة وعند جميع الناس. هذا ما هو الا واجب، هذا واجب ماشي يعني صراحة باش نجيو من الاخر، هذا الله عز وجل، فضل الله عز وجل.